السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल बदरी साहबा का मैं जिक्र कर रहा हूँ. تناولوا في هذه الأيام ذكر الصحابة الكرام الذين شاركوا في بدر، وقد ورد في التاريخ والروايات أحوال بعض الصحابة ووقائعهم بالتفصيل، بينما الكثير منهم قل ذكر أحوالهم، ولكن مكانتهم ثابتة لما شهدوا بدرا. لذا وإن لم يتحدث عنهم سوى في بضعة أسطر فلا بد من ذكرها. وبعض الصحابة ممن سأتناول ذكرهم اليوم من خلال أحوالهم المدونة قليلة جدا. فأولهم سبيع بن قيس بن عيشة، اسم جده عند البعض عبسة وعند البعض الآخر عيشة. على أي حال كان أنصاريا من الخزرج، شهد بدرا وأحدا، واسم أمه خديجة بنت عمرو بن زيد، وكان له ابن يدعى عبد الله عفوا، وأمه من قبيلة بني جدارات. توفي ابنه في الصغر ولم يكن له ولد آخر، وكان عبادة بن قيس أخاه، وكان لسبيع أخ آخر يدعى زيد بن قيس. والصحابي الثاني هو أنيس بن قتادة رضي الله عنه، قتل في غزوة أحد. يقول البعض أن اسمه أنس، ولكن اسمه الصحيح هو أنيس. قال محمد بن إسحاق ومحمد بن عمرو هو أنيس. شهد غزوة بدر مع النبي صلى الله عليه وسلم، واستشهد في غزوة أحد، وليس له عقب. وفي رواية كانت خنساء بنت خدام في عقده حين استشهد يوم أحد. ثم هناك صحابي آخر اسمه مليل بن وبرة رضي الله عنه، واختلفت الروايات في اسمه أيضا. فعند ابن إسحاق وأبي نعيم هو مليل بن وبرة بن عبد الكريم بن خالد بن العجلان، وعند عمر والكلبي هو مليل بن وبرة بن خالد بن العجلان، أي من دون عبد الكريم. كان من بني العجلان وهو فرع من الخزرج. شهد غزوة بدر وأحد، وكان من أولاده زيد وحبيبة. وكانت أمهما أم زيد بنت نضلة بن مالك، ولم يكن له عقب، وكان يسمى خالد بن العجلان. ورد في رواية
أنه شهد بدرا وكل الغزوات مع الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم هناك صحابي آخر اسمه نوفل بن عبد الله بن نضلة رضي الله عنه، وهو أيضا توفي يوم أحد. قال البعض اسمه نوفل بن سلبة بن عبد الله بن نضلة بن مالك بن العجلان، شهد بدرا وأحدا واستشهد في غزوة أحد ولم يستمر نسله. ثم هناك صحابي آخر اسمه وديع بن عمرو رضي الله عنه، وقال ابن الكلبي اسمه وديعة بن عمرو بن يسار بن عوف، وعند أبي معشر اسمه رفاع بن عمرو بن جراد. كان من بني جهينة الذين كانوا حلفاء بني النجار، شهد بدرا وأحدا. كان ربيع بن عمرو أخاه. ثم هناك صحابي اسمه يزيد بن المنذر بن سرح بن خناس رضي الله عنه، وهو من الخزرج، وكان قد حضر بيعة العقبة. أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عمار بن ربيعة، شهد بدرا وأحدا، وحين توفي لم تكن له ذرية. وكان أخوه معقل بن المنذر أيضا ممن شهدوا بيعة العقبة وبدرا وأحدا. ثم الصحابي خارجة بن حمير الأشجعي رضي الله عنه، وفي اسمه اختلاف كثير في التواريخ. قال ابن إسحاق هو خارج بن حمير، وقال موسى بن عقبة حارث بن حمير، وقال الواقدي حمزة بن حمير، واختلفوا في اسم أبيه أيضا. قال البعض هو حمير، وقال البعض الآخر جميرة وجمير، ولم يختلفوا في أنه من أشجع حلفاء الخزرج، واسم أخيه عبد الله بن حمير الذي شهد معه يوم بدر. ثم الصحابي سراقة بن عمرو رضي الله عنه، كان أنصاريا، توفي في جمادة الأولى سنة 8 من الهجرة، واسمه الكامل سراقة بن عمرو بن عطية بن خنساء الأنصاري، واسم أمه بنت قيس، وكان من قبيلة الأنصار المحترمة بني نجار. ولقد اختلفوا في إسلامه، فقال البعض أسلم قبيل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وقال البعض الآخر أسلم بعد الهجرة بقليل. أخى النبي صلى الله عليه وسلم بين مهجع مولى عمر وبين سراقة بن عمرو، شهد بدرا وأحدا والخندق وخيبر، كما رافق النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية وعمرة القضية، وكان من السعداء الذين شاركوا في بيعة الرضوان، وليس له عقب، واستشهد كما ذكرت.
ثم الصحابي عبادة بن قيس رضي الله عنه توفي في 8 من الهجرة يوم مؤتة، أو اختلفوا في اسمه أيضا، يقال عبادة بن قيس بن عيشة، كما ورد اسمه جدة عبسة أيضا. كان عبادة عم أبي الدرداء رضي الله عنه، شهد بدرا وأحدا والخندق وخيبر مع النبي صلى الله عليه وسلم، وشهد الحديبية أيضا، وقتل يوم مؤتة شهيدا. ثم الصحابي أبو الضياح بن ثابت بن نعمان رضي الله عنه توفي في 7 من الهجرة، وفي رواية اسمه عمير بن ثابت بن النعمان بن أمية ابن امرئ القيس، وفي رواية أخرى نعمان بن ثابت ابن امرئ القيس، وكان معروفا بكنيته أبو الضياح. شهد بدرا وأحدا والخندق والحديبية، واستشهد في غزوة خيبر. يقال ضرب يهودي رأسه بسيف فقطعها. ثم الصحابي أنس رضي الله عنه توفي يوم بدر، ولكن هنالك اختلاف. قال البعض عاش حتى عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه. على أي حال، كان مولا حبشيا حرره النبي صلى الله عليه وسلم، اسمه أنسى، وورد أبو أنسة أيضا. وعند البعض كنيته أبو مسروح. أسلم في بداية الدعوة، وقدم المدينة في زمن الهجرة، واستقبله سعد بن خيثمة رضي الله عنه ضيفا. كان شغله الشاغل خدمة النبي صلى الله عليه وسلم طول حياته، وكان مطيعا إلى درجة أنه لم يكن يجلس إلا بعد أن يستأذن النبي صلى الله عليه وسلم. شهد بدرا مع النبي عليه أفضل الصلوات والسلام. ثم الصحابي أبو كبشة سليم رضي الله عنه، وكنيته أبو كبشة، توفي في عهد عمر رضي الله عنه، وعند البعض اسمه سلمى. كان مولى النبي صلى الله عليه وسلم الفارسي المحرر. كان من صحابة بدر، وهو من مولد أرض دوس. وتعددت الروايات عن وطنه ونسبه. عند البعض هو فارسي، وعند البعض الآخر دوسي، وعند البعض مكي. أسلم في بداية دعوة الإسلام، وحين أذن بالهجرة هاجر إلى المدينة، وشهد مع النبي المشاهد كلها بما فيها مشهد بدر. حين هاجر المدينة أقام عند كلثوم بن الهدام رضي الله عنه، وفي رواية أقام عند سعد بن حيثمة رضي الله عنه. وتوفي يوم تقلد عمر رضي الله عنه منصب الخلافة، وهو في 22 جمادي الثانية في السنة 13 للهجرة. ثم الصحابي مرثد بن أبي مرثد رضي الله عنه توفي في 3 من صفر من الهجرة، أو توفي في شهر صفر في السنة 3 من الهجرة في مقام الرجيع. كان من صحابة بدر، وكان حليفا لحمزة بن عبد المطلب. شهد بدرا مع أبيه، وأسلم في بداية الدعوة. وقبل غزوة بدر هاجر إلى المدينة، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين أوس بن الصامت. شهد مرثد غزوة بدر فارسا، واسم فرسه السيل. قال ابن إسحاق:
وكان مرتد على سرية بعثها النبي صلى الله عليه وسلم إلى الرجيع، وهذا الحادث حصل في شهر صفر من السنة الثالثة من الهجرة. وقال البعض كان عاصم بن ثابت رضي الله عنه قائدا لها، وواقعة استشهاده كالتالي: تظاهر بنو عضل وقارة بالإسلام، وطلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم إرسال بعض المعلمين لتعليم الدين، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم جماعة تحت إمرة مرتد، وفي بعض الروايات تحت إمرة عاصم رضي الله عنهما. وكانوا قد وصلوا مقام الرجيع إذ اعترضهم بنو هذيل بسيوف مجردة، وقالوا: لا نريد قتلكم، بل نريد المال من أهل مكة لقاءكم ونضمن حياتكم. فقال مرتد وخالد وعاصم رضي الله عنهم: لا نثق بعهدكم، فقاتلوا حتى استشهد كل من الثلاثة. ومن هؤلاء الصحابة أبو مرتد بن العاص بن الحسين الغنوي رضي الله عنه، وقد توفي في السنة 12 من الهجرة. كنيته عند البعض أبو الحصن، أقام في الشام، وكان قد أسلم في أوائل الدعوة، وهاجر إلى المدينة عندما نزل الإذن بالهجرة، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عبادة بن الصامت رضي الله عنهما. عندما هاجر أبو مرتد وابنه إلى المدينة، أقام عند كلثوم بن الهد، وعند البعض عند سعد بن الهيثم. حضر مرتد مع النبي صلى الله عليه وسلم كافة الغزوات، ومن إنجازاته المذكورة في التاريخ أنه لما أراد حاطب بن أبي بلتعة أن يرسل إلى أهل مكة رسالة سرية يخبرهم فيها بخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم حماية لأهله وأولاده في مكة، أطلع الله رسوله صلى الله عليه وسلم على ذلك، فبعث 3 فرسان وراء المرأة التي حملت رسالة حاطب، فاستخرجوا الرسالة منها، وكان أبو مرتد أحد هؤلاء 3. فعن علي رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا والزبيرة وأبا مرتد الغنوي، وكنا على خيل، قال: انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ، فإن بها ضغينة من المشركين، معها كتاب حاطب بن أبي بلتعة إلى المشركين. كانت هذه الرواية من صحيح البخاري. وقد روى أبو مرتد الغنوي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها. توفي أبو مرتد في عهد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه في السنة 12 من الهجرة، وكان عمره آنذاك 66 عاما. وهناك صحابي آخر
واسمه الكامل هو الصليط بن قيس بن عمرو بن عبيد الله بن مالك رضي الله عنه. لما أسلم الصليط بن قيس وأبو سلمة كسر أسنام بني عدي بن النجار. عندما دخل النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته المدينة وقت الهجرة، كانت كل قبيلة تريد أن يقيم عندها، ولما مرت ناقته أمام دار بني عدي وكانوا أخواله صلى الله عليه وسلم، إذ كانت سلمة ابنة عمرو أم عبد المطلب من بني عدي، اعترضه صليط بن قيس وأبو سلطة وأسيرة ابن أبي خارجة في رجال من بني عدي بن النجار ليقيم عندهم، فقال: خلوا سبيلها فإنها مأمورة، أي حول ناقته صلى الله عليه وسلم، أي أنها ستبرك بنفسها حسب مشيئة الله. حضر صليط بدرا وأحدا والخندق وكل الغزوات الأخرى مع النبي صلى الله عليه وسلم، واستشهد في معركة جسر أبو عبيد في السنة 14 الهجري في عهد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. وهناك صحابي اسمه المردر بن زياد رضي الله عنه استشهد في غزوة أحد. المردر لقبه ومعناه مكتنز الجسم. أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عاقل بن بكير، وفي رواية أخرى أخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين عكاش بن محصن. اشترك المردر في بدر وأحد. وعن ابن إسحاق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بدر قال: من لقي أبي البختري فلا يقتله، لأنه كان أكف القوم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بمكة، وكان لا يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يبلغه عنه شيء يكرهه، وكان في من قام في نقض الصحيفة التي كتبت قريش على بني هاشم وبني عبد المطلب. فلقي المجدل أبا البختري فقال له: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا عن قتلك. ومع أبي البختري زميل له خرج معه من مكة، وهو جنادة بن مليحة رجل من بني ليث. فقال البختري: وزميلي. فقال المجدر: لا والله ما نحن بتاركي زميلك، ما أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بك وحدك. قال: لا والله إذن لأموتن أنا وهو جميعا. لا تحدث عني نساء قريش من أهل مكة أني تركت زميلي حرصا على الحياة، فاقتتل فقتاله المجدر. ثم أتى المجدر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: والذي بعثك بالحق لقد جهدت أن يستأثر فآتيك به، فأبى إلا القتال فقتلته. أولاد المجدر كانوا في المدينة وفي بغداد في كلا المدينتين. وعن أبي واعظة أن الثلاثة الذين دفنوا في قبر واحد يوم أحد هو المجدر بن زياد ونعمان بن مالك وعبادة بن الخشخاش. وفي رواية أن أنيسة بنت عدي جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله،
ابن عبد الله بن سلمى البدري قد قتل يوم أحد، أحببت أن أنقله فأتأنس بقربه، فأذن لها رسول الله صلى الله عليه وسلم في نقله، وتقرر أن يدفن معه صديقه المجدري أيضا، فنقل على بعير في عباءة. وكان عبد الله رجلا ثقيلا جسيما، وكان المجدر قليل اللحم، ولكنهما كانا متساويين على الجمل، فعجب لهما الناس الذين أنزلوهما، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سوى بينهما عملهما. وهناك صحابي آخر اسمه حباب بن المنذر ابن الجموح رضي الله عنه، وقد توفي في عهد سيدنا عمر رضي الله عنه. حضر مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات. ثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وبايعه على الموت. ولقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: نزل جند المسلمين يوم بدر منزلا لم يكن مكانا جيدا، فقال الحباب بن المنذر بن الجموح: يا رسول الله، أمنزل أنزلكه الله، أم هو الرأي والحرب والمكيدة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بل هو الرأي والحرب والمكيدة، فإن كان عندك رأي آخر فأتي به. فقال الحباب: يا رسول الله، ليس بمنزل، ولكن انهض حتى تستولي على أقرب عين من قريش، فإني أعلم هذه العين، فماؤها جيد وغزيز عادة. فأعجب النبي صلى الله عليه وسلم برأيه، ولما كانت قريش قد نزلت وراء التل وكانت العين خالية، تقدم المسلمون واستولوا عليها، ولكن لم يكن بها ماء كثير، وكان المسلمون يشعرون بقلة الماء، كما نجد إشارة إلى ذلك في القرآن الكريم. ثم إن أرض الوادي الذي نزل عليه المسلمون لم تكن على ما يرام، إذ كانت رملية جدا لا تثبت عليها الأقدام، ولكن الله تفضل وأنزل المطر، فجعل المسلمون أحواضا جمعوا فيها الماء، كما تصلبت الأرض الرملية بالمطر ولم تكن أقدامهم تسوق فيها. أما قريش فصارت أرضهم شبه وحلة، وأصبح ماء عينهم مكدرا. وعن ابن عباس أن جبريل نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إن الرأي رأي حباب بن المنذر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا حباب، الرأي رأيك. كانت راية الخزرج في بدر بيد حباب بن المنذر رضي الله عنه، اشترك في غزوة بدر وعمره 33 عاما. يقول عنه حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: عندما علم النبي صلى الله عليه وسلم بواسطة مخبريه باقتراب جيش قريش، أرسل صحابيا اسمه الحباب بن المنذر ليعلم عدد العدو وقوته، وأوصاه أنه
إذا كانت قوة العدو كبيرة وكان المسلمون في خطر فعليه ألا يذكر هذا الأمر في مجلس عند عودته، بل عليه أن يخبره صلى الله عليه وسلم في عزلة حتى لا تتثبط همم المسلمين. فذهب الحباب رضي الله عنه سرا، وعاد بعد وقت وجيز، وأطلع النبي صلى الله عليه وسلم على واقع الأمر. وروى ابن سعد عن يحيى بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم استشار الناس يوم بدر، فقام الحباب بن المنذر وقال: أرى أن ننزل بين القصور فنقطع خبر هؤلاء عن هؤلاء وخبر هؤلاء عن هؤلاء. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله. توفي الحباب في عهد خلافة عمر رضي الله عنه، وعندما توفي النبي صلى الله عليه وسلم قام أبو بكر رضي الله عنه باحتواء الموقف السائد بين المسلمين حينذاك على أحسن وجه، فقد روي بهذا الشأن. فأقبل أبو بكر على الناس ثم قال: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يقول سليمان: فنجس الناس يبكون، واجتمعت الأنصار إلى سعد بن عبادة في سقيفة بني ساعدة، فقالوا: منا أمير ومنكم أمير. فذهب إليهم أبو بكر وعمر وأبو عبيدة، فذهب عمر يتكلم فسكته أبو بكر، فكان عمر يقول: والله ما أردت بذلك إلا أني هيأت كلاما قد أعجبني، خشيت أن لا يبلغه أبو بكر، فتكلم فأبلغه، فقال في كلامه: نحن الأمراء وأنتم الوزراء. فقال الحباب بن المنذر: لا والله لا نفعل أبدا، منا أمير ومنكم أمير. فقال أبو بكر: لا، ولكن الأمراء وأنتم الوزراء، قريش أوسط العرب دارا وأعزهم أحسابا، فبايعوا عمر بن الخطاب أو أبو عبيدة. فقال عمر: بل نبايعك، أنت خيرنا وسيدنا وأحبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأخذ عمر بيده فبايعه وبايعه الناس. روي عن الحباب بن المنذر ما مفاده أن جبريلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أيهما أحب إليك، إما أن تبقى في الدنيا مع أصحابك أو تعود إلى ربك بوعد النعيم المقيم في الجنة وبما تحبه وتقر به عينك. فاستشار النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة فقالوا: نحب أن تبقى معنا ونطلعنا وتطلعنا على ضعف عدونا
وتدعو الله لينصرنا على عدونا وتخبرنا بأنباء سماوية. فنظر صلى الله عليه وسلم إلى الحباب بن المنذر وقال: ما لك لا تتكلم؟ فقال الحباب: ما مفاده؟ اختر يا رسول الله ما بدا لك. فأعجب صلى الله عليه وسلم بإجابته. ثم هناك صحابي آخر اسمه رفاعة بن رافع بن ملك بن عجلان، كنيته أبو معاذ، أمه أم مالك بنت أبي بن سلول، أي بنت عبد الله ابن أبي بن سلول زعيم المنافقين. شهد العقبة وغزوة بدر وأحد والخندق وبيعة الرضوان والغزوات الأخرى مع النبي صلى الله عليه وسلم. وله أخوان هما خلاد بن رافع ومالك بن رافع اللذان شهدا بدرا. عن معاذ بن رفاعة بن رافع الزرقي عن أبيه، وكان أبوه من أهل بدر، قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما تعدون أهل بدر فيكم؟ قال: من أفضل المسلمين أو كلمة نحوها. قال: وكذلك من شهد بدرا من الملائكة. في هذا من صحيح البخاري كتاب المغازي. لقد ذكر السيد زين العابدين كيفية اشتراك الملائكة في القتال في شرحه لصحيح البخاري وقال: يقول الله تعالى في القرآن الكريم: إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. المراد من ضرب الأعناق وضرب الرقاب وضرب كل بنان هو الهجوم الشديد الذي يتم الاهتمام فيه بإصابة الهدف. هناك روايتان أو ثلاثة بهذا المعنى. ويواصل السيد زين العابدين ويقول أن الروايات التي وردت في هذا الباب وتذكر وجود الملائكة يتبين منها أن وجودهم كان من قبيل الكشوف، وقتالهم أيضا مما يناسب حالهم، أي من النوع الذي ينسجم مع طبيعة الملائكة وليس بالسيف والسنان. أقول الملائكة لا تقاتل بالسيوف، ويرون بعيون البصيرة الروحانية كما رآهم النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة رضي الله عنهم، كذلك يراهم أولياء الله أيضا. ثم يبين السيد زين العابدين أحداث قتال الملائكة، ملائكة الله، ويقول: لقد استشاط زعماء قريش بعد واقعة النخلة غضبا بحيث لم يتمالكوا أنفسهم، وكانت هذه الواقعة سببا للحروب التالية التي نرى فيها تحقق قدر الله تعالى بصورة هلاك كفار قريش. إن أسلوب ملائكة الله يختلف عن أسلوبنا، وطريقة قتالهم تختلف عن طريقة قتالنا. إن النزول العدو في معركة بدر على تلة رملية، ونزول النبي صلى الله عليه وسلم في أسفل الواد،
وصرف نظر الكفار عن قلة عدد الصحابة وهبوب الريح العاتية ونزول المطر وإصابة رماح الصحابة الأهداف وكونها قاضية واضطراب العدو وقلقه وثبات الصحابة وقتالهم برباطة الجأش أمور توضح بجلاء أنها كانت نتيجة عمل الملائكة الذين أخبر الله تعالى عنهم النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. يتابع السيد زين العابدين ويقول: إن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم قد حرك الأسباب الظاهرية، ونرى في هذا التحريك ترتيبا وانسجاما عظيما. وبإلقاء نظرة شاملة نجد أن جيش الملائكة كان يعمل عمله في تفعيل الأحداث كلها. من أخرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة بأمن وسلام في ساعة حرجة جدا، ومن جعل أهل مكة غافلين عن الأحداث، ومن ردهم خائبين خاسرين بعد أن كانوا قد وصلوا إلى باب غار ثور في ملاحقته صلى الله عليه وسلم، ومن أوصله صلى الله عليه وسلم سالما غانما إلى المدينة التي صارت مركزا هاما لتقدم الإسلام وانتشاره. إن مكوث سيدنا العباس في مكة المكرمة بعد الهجرة مشركا ومواساته القلبية للنبي صلى الله عليه وسلم واطلاعه في المدينة على مكايد قريش السيئة ومؤامراتهم، أي كل هذه المساعدة عن طريق سيدنا العباس رضي الله عنه جزء من تصرفات الملائكة. فهكذا تعمل الملائكة، فكانت خلف كل هذه الأحداث. إن خلفية غزوات النبي صلى الله عليه وسلم وفتوحه وانتصاراته هي تفسير عملي رائع لآية أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. يواصل الشاه ويقول: لقد درست صحيح البخاري كاملا درسا على يد سيدنا الخليفة الأول مولانا نور الدين رضي الله عنه، وكذلك استمعت مرارا لدروسه للقرآن الكريم. فكان حضرته يقول عن الملائكة: لقد تسنى لنور الدين أيضا الكلام مع الملائكة، ونظام الملائكة واسع جدا، فكل قوة وكفاءة من قوى الإنسان وكفاءاته موكلة إلى الملائكة. فقوة البصر والبصيرة وقوة السمع وقوة اللمس والبطش والعقل والشعور والقوة الفكرية والمدبرة إن لم تدعمها الملائكة تصبح هذه القوى عاطلة بل ضارة. فجميع الكفاءات البشرية والقوى تنشط فقط بسبب الملائكة فقط. ثم يقول: إن الرصاص والسهم يصيب الهدف حين يكون الإنسان محافظا على كمال وعيه وقواه العقلية ومتحكما فيها، وكان يقدر المسافة بينه وبين الهدف، وإلا سوف يخطئ الهدف ولن يصيب. كان الخليفة الأول يقول: كل قوة فكرية وجسدية موكلة إلى الملائكة، وتكون علاقة الملائكة بكل إنسان متفاوتة بحسب قوى الإنسان وأوضاعه المختلفة من حيث الكفر والإيمان.
لقد ذكر القرآن الكريم عدد الملائكة في غزوة بدر بتعدادهم 3000 وفي غزوة أحد 5000، وهذا الفرق يعود إلى الاختلاف في المحل والمناسبة والأهمية. ففي معركة بدر كان عدد الأعداء قليلا، وكان في غزوة أحد أكبر، ومن ثم كان الخطر أكبر، ولذلك كان الوعد بإنزال الملائكة بعدد أكبر من أجل الحماية. فقد قال سبحانه وتعالى: وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، أي أن النصر الموعود من الله مرتبط بصفة الله العزيز الحكيم، وهما تقتضيان حسن التدبير والغلبة والإحكام، حيث تكون جميع حلقات أسباب النصر مترابطة ومحكمة، وهي تقوى من خلال التدبير الإلهي المحكم. فهذا هو العلم المتعمق عن إنزال الملائكة وقتالهم، ولا يعني أن الملائكة هي التي كانت تقاتل. وقد ورد في بعض الروايات أن الذين قتلهم وجرحهم الملائكة كانوا متميزين على الذين أصابهم الصحابة، لكن هذا القول خاطئ، فالأصل أن الملائكة تقود قوى البشر في الاتجاه الصحيح حتى يكون استعمالها صحيحا، وهذا هو قتال الملائكة. عن يحيى عن معاذ بن رفاعة بن رافع، وكان رفاعة من أهل بدر، وكان رافع من أهل العقبة، فكان يقول لابنه: ما يسرني أني شهدت بدرا بالعقبة، أي أن حضوري في بدر أمر عظيم وأكبر شرفا لي من بيعتي بالعقبة، فمشاركتي في بدر شرف لا ينسى. كان رفاعة بن رافع مع علي رضي الله عنه في معركة الجمل والصفين، وفي رواية أنه لما خرج طلحة والزبير في جيش إلى البصرة، كتبت زوج العباس بن عبد المطلب أم الفضل بن الحارث إلى علي بخروجهما، فقال علي: العجب أن الناس وثبوا على عثمان فقتلوه، ثم بايعوني ولم أستكره أحدا، أي لم أجبر أحدا على مبايعتي، وبايعني طلحة والزبير، والآن خرج إلى العراق في جيش. فقال رفاعة بن رافع: إن الله لما قبض رسوله صلى الله عليه وسلم ظننا نحن الأنصار أن أحق الناس بهذا الأمر، أي الخلافة، لنصرتنا الرسول ومكاننا من الدين أكبر. فقلتم: نحن المهاجرون الأولون وأولياء رسول الله الأقربون، وإن نذكركم الله أن تنازعونا في خلافته صلى الله عليه وسلم، فخليناكم والأمر فأنتم أعلم، فلم نناقشكم حول الخلافة، وبايعنا الخليفة وأطعناه طاعة كاملة. والسبب في ذلك أن لما رأينا الحق معمول به والكتاب متبعا والسنة قائمة رضينا، ولم يكن لنا إلا ذلك. فما الذي كنا نريد أكثر من ذلك؟ فبايعناكم ولم نأل وقت خالفك من أنت في أنفسنا خير منه وأرضى، فمرنا بأمرك. وقدم الحجاج بن غزية الأنصاري فقال: يا أمير المؤمنين، دراكها قبل الفوت، لا وألت نفسي إن خفت الموت. يا معشر الأنصار، انصروا أمير المؤمنين أخرى كما نصرتم رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا، والله إن الآخرة لشبيهة بالأولى، ألا إن الأولى أفضلهما.
على كل حال، قد توفي في أوائل أيام إمارة الأمير معاوية. الآن أود أن أقول شيء عن حادث ذكرته في الخطبة الماضية، وأود أن أوضحه أكثر. فأثناء بيان مناقب سيدنا عمار رضي الله عنه، قلت أن سيدنا عمرو بن العاص كان قد أبدى الأسف والقلق على قتله، لأنه كان قد سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن الفئة الباغية ستقتله، وكان يقلق لأنه كان مع الأمير معاوية، وكان جنود الأمير معاوية قد قتلوا عمارا رضي الله عنه. باختصار، بعض الناس يعترضون على ذكر اسم معاوية باحترام كبير، وقد كان من الفئة الباغية. ومعلوم أن حضرة الأمير معاوية حائز على مكانة في أدبيات الجماعة أيضا. فأولا، إن للصحابة مكانة عظيمة، وليس من شأننا أن نقول إن فلانا سيغفر له وأن فلانا لن يغفر له. فأي خطأ أو سوء فهم كان وراء هذا الحادث المؤسف فأمره إلى الله. فقد واجه المسلمون عواقبه الوخيمة، فهذه التساؤلات كانت تنشأ في قلوب أولئك أيضا في ذلك العصر، وربما كانوا يدعون الله سبحانه وتعالى لإزالة قلقهم. أنه ماذا يحدث؟ إن الصحابة يتقاتلون فيما بينهم، ومن ثم ربما يسترشدون الله عز وجل وكان يرشدهم. ففي رواية عن أبي سخير أن أبا ميسرة عمرو بن شرحبيل، وكان من أفاضل أصحاب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، رأى في الرؤيا روضة خضراء بها قباب مضروبة فيها عمار بن ياسر وذو الكلاع، فسأل أبو ميسرة: ألم يقتل بعضكم بعضا؟ فقالوا: بلى، ولكن وجدنا الله واسع المغفرة، لذا قد اجتمعنا هنا. فهذه الأمور مفوضة إلى الله الآن، ولا يليق بنا أن نكن هذه الأمور والخلافات في قلوبنا. فبسبب الحروب والاهتمام بهذه الأمور والخلافات نشأ الجفاء في قلوب المسلمين، ونشأت الفرقة بينهم باستمرار. واليوم نواجه عواقب ذلك. ففي هذه الأمور لنا أيضا دروس وعبر، ويجب أن نتوحد بدلا من حفظ هذه الأمور في القلوب. ففي إحدى الخطب حين ذكرت شيئا من سيرة الأمير معاوية مما ذكره سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، كتب إلي أحد العرب أنه كان رئيس الفئة الباغية والقاتلة، فكيف تذكرون اسمه بهذا الاحترام؟ ففي هذه الرواية التي ذكرت فيها الرؤيا رد كاف لهذا السائل أيضا، أن الله واسع المغفرة والرحمة، يجب أن نتدارك أمورنا ونهتم بإصلاح أنفسنا بدلا من التفكير في هؤلاء. لقد كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أيضا:
كلمات المدح بحق حضرة الأمير معاوية، لذا يجب أن نتلقى درسا من أخطاء هؤلاء الصلحاء بدلا من التعليق عليها. فقد ورد عن الأمير معاوية أنه يوم كانت الحرب دائرة بين سيدنا علي ومعاوية رضي الله عنهما، وكانت الخلافات تشتد وتكثر، أراد ملك الروم الهجوم على الدولة الإسلامية نظرا إلى ضعف المسلمين. فلما علم بذلك معاوية كتب إليه: إذا كنت تفكر في ذلك فاعلم أنك إذا هاجمت عليا فسوف أكون أول قائد يخرج لمحاربتك تحت راية علي، فعد إلى صوابك. فهذه هي مكانتهم، وفقنا الله سبحانه وتعالى لأن نتوحد دوما ونتمسك بالوحدة ونتقدم في إحراز الحسنات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر.